أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله الله. هو الله الله هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو عالم الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله
الله الله. الملك القدوس الله. الملك القدوس السلام. سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله الله. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله الله. صدق الله العظيم.